الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. حديثنا اليوم عن ابنة سيد قومها التي وقعت في السبي، فلجأت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تستعينه، فأعانها وأعتقها وتزوجها. وكان هذا الزواج المبارك بركة على أهلها. أعتق المسلمون 100 أهل بيت منهم إكراما لها، فكانت هي أعظم امرأة بركة على أهلها. إنها أم المؤمنين جويرية بنت الحارث بن أبي ضرار، سيد بني المصطلق من بني خزاعة. كان بين قومها وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عهدا وحلفا، وكانوا يقيمون على أطراف المدينة، فنقضوا عهدهم وتجمعوا لحرب النبي صلى الله عليه وسلم. فلما سمع بذلك خرج إليهم حتى لقيهم على ماء يقال له المريسيع، فسميت بغزوة المريسيع، وكانت في السنة 5 من الهجرة. فهزم الله بني المصطلق وقتل من قتل منهم، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أصاب منهم سبيا كثيرا. وكان من السبايا جويرية، وكانت متزوجة من مسافع بن صفوان الذي قتل يومئذ. وقعت جويرية في السهم لثابت بن قيس بن الشماس، فكاتبته على نفسها، فطلب منها مبلغا كبيرا من المال، فذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تستعينه، فدخلت عليه فقالت: يا رسول الله، أنا جويرية بنت الحارث ابن أبي ضرار سيد قومه، وقد أصابني من البلاء ما لم يخف عليك، فجئتك أستعينك على كتابتي. قال: فهل لك فيما هو خير من ذلك؟ قالت: وما هو يا رسول الله؟ قال: أقضي عنك وأتزوجك. قالت: نعم يا رسول الله. قال: قد فعلت. فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ثابت بن قيس فطلبها منه، فقال ثابت: هي لك يا رسول الله بأبي أنت وأمي. فأدى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان عليها وأعتقها وتزوجها. وخرج الخبر إلى الناس، ورجال بني المصطلق ونساؤهم في الأسر، فقال الناس: أصهار رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينبغي أسرهم، فأعتقوا ما بين أيديهم من السبايا. فأسلم بنو المصطلق ولحقوا عن آخرهم بالمسلمين، وكانوا جما غفيرا. قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: لقد أعتق بزواجها 100 أهل بيت من بني المصطلق، فما أعلم امرأة كانت أعظم على قومها بركة منها. وقيل إن أباها أقبل بفداء ابنته، فلما كان بالعقيق نظر إلى الإبل التي جاء بها للفداء، فرغب في بعيرين منها، فغيبهما في شعب من شعاب العقيق. ثم أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد، أصبتم ابنتي وهذا فداؤها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فأين البعيران اللذان غيبتهما بالعقيق؟ في شعب كذا وكذا. فقال الحارث: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله، فوالله ما اطلع على ذلك إلا الله. فأسلم وأسلم قومه، وأرسل إلى البعيرين فجاء بهما، فدفع الإبل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودفعت إليه ابنته جويرية، فأسلمت وحسن إسلامها، فخطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبيها فزوجه إياها. وكان اسمها برة، فغيره رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جويرية، لأنه كره أن يقال خرج من عند برة،
وكانت عندما تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم في 20 من عمرها. لقد تعلمنا من هذا الزواج حكمته صلى الله عليه وسلم في اندماج الناس في المجتمع الواحد، وذلك عن طريق المصاهرة، وكذلك التطبيق العملي في الحث على عتق الرقاب وتحرير الرقيق، وزيادة على ذلك رفع درجتهن إلى الزواج القائم على التكافؤ والتراحم. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن عظيم أجر من يفعل هذا، فقال: أيما رجل كانت له جارية فأحسن أدبها وأعتقها وتزوجها فله أجران. وعاشت أم المؤمنين جويرية مع النبي صلى الله عليه وسلم حياة عامرة بالإيمان والعلم، وكانت رضي الله عنها حريصة على أداء الطاعات من الفرائض والنوافل من صلاة وصيام وذكر ودعاء. فعن جويرية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح في حجرتها وهي في مسجدها، ثم رجع إليها بعد أن أضحى وهي جالسة تذكر الله عز وجل، فقال: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها؟ قالت: نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد قلت بعدك 4 كلمات 3 مرات، لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن: سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته. واستمرت رضي الله عنها على هذا الاجتهاد في العبادة حتى رجعت نفسها إلى ربها آمنة مطمئنة راضية مرضية في سنة 50 من الهجرة عن 65 سنة، فرضي الله عنها وعن أمهات المؤمنين.